السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، وين جمال بلماضي وين نتكلم على بلايلي، قال لهم لست راضي عن بلايلي. يعني نقولوا باللي شنا كيفاش ناس وين يكذبوا، المهم يكذبوا. قال لك جمال بلماضي هو اللي دا يوسف بلايلي كيسموها للقطر. يا ودي جمال بلماضي راه صرح ذيك خطره، قال انا مانيش manager تاع اللعابه، انا مدرب، انا خاطيني، انا ما جبت ماتش، ما جبت les matchs، ما ديت لعابه يلعبوا، انا خاطيني. جمال بلماضي شافوه في قطر، قالوا لا جمال بلماضي هو اللي دار قطر. ناس اللي يكذبوا، ناس يهضروا باش يبينوا باللي يا ودي جمال بلماضي، انا قلتها لكم ونعاودها لكم، يا ودي يكره، والله العظيم لا يكره الطحان، والله يا الشيات لا يكره. انا نعطيك الرأي، يكره الشيات، يكره جمال، يكرهها هذيك. وكي تهضر معاه يقول لك يا ودي التوفيق من عند الله، من شي انا يقول لك من عند ربي هي جاية، الحياة جاية من عند ربي، ربي يمشي فيها. والله لا يكره الشيات، يكره ما تأمنش راسك. وين أكد الناخب الوطني جمال بلماضي بأنه غير راضي تماما عن وضعية يوسف بلايلي والطريقة التي يسير بها مشواره الاحترافي. ما عجبوش الحال. الناس اللي قال لك بلي هو اللي دار قطر، يا ودي ما برك ما تكذب، كذب صايك، راه عندك تاع التيك توك، خلي التيك توك معاك. هذا الكذبة هذه تاع جمال بلماضي، يا ودي ناع الشيطان، الشيطان قالوا الشيطان برك ما تكذبوا على الناس، قاعدين داخل عليها كذبوا تعايروا، يكذبوا صايك. يوسف بلايلي بصحتك، يوسف بلايلي بصحتك، بصحتك مع اليوتيوب، بصحتك والله لا بصحتك، درت خدمة شابه مع اليوتيوب، غادي نفوتو les matchs وتعرف، غادي نفوتو هادو deux matchs ومن بعد تعرف. ويتكلم مهندس التتويج بكان 2019 عن وضعية يوسف المقلقة، لا أريد الدخول في المزيد ولكن وضعيته مقلقة، وإن وصل لست راضي تماما وهو يعلم ذلك جيدا، ولست سعيد تماما بتطور الأمور وطريقة تسيير وضعيته. وإن تكلم أيضا لا أريد حتى التعليق عن الخيار الذي قام به والنادي والدوري الذي سيلعب فيه. والله يا بلايلي، والله يا بلايلي نقولها لك ونعاود لك، على حسب ما نعرف شوية كره القدم، نعرف les qualités تاع اللعابه، هكا لعاب يخرج لعاب كبير يمشي لعاب، والله انت عندك عقلية غير شوية عقل كيما تاع سليماني، اقسم بالله نقولها لك ونعاودها لك، اقسم بالله يا بلايلي الا من niveau تاعك يطيح يقول لك وين تلعب، تلعب في باريس سان جيرمان، ال niveau تاعك ميت كاع تلعب في باريس سان جيرمان. صح انت ما ديرش على الهضرة، بغي الزهو البنات وبرد الحال، شو اليوم وين راك، ما راش راضي عليك. ما تشوفش الناس هذوك، كاين اللي الناس يكذبوا في اليوتيوب، او جمال بلماضي دا، جمال بلماضي قال لك انا كاع ماشي راضي عليه، قال لك مانيش راضي عليه، قال لك ما عندي حتى تعليق على هذا النادي اللي راح له وكلش، خاطش على بالو شا كاين، يعرف الاندية في قطر، على بالو شتا كاين، ما قال لك انا مانيش راضي عليه، ما عندي حتى تعليق. هضر على بن عمري، شكر بن عمري، هضر على سليماني malgré ما راش يلعب وشكره، قال لك سليماني من الناس، سليماني سليماني سليماني، شكره، شكر بن سبعين يشكر. بصح mais جابوا له على بلايلي قال لك اودي مانيش راضي عليه، قال لك هو على بالو. من بعد يخرج لك واحد دوبارماني كما صار ينبح، يا دروك تجيب دروك الناس كاين اللي يجيبوا الهضرة، هضره ما كاش تاع كيسموه بلماضي مع بلايلي بلي يا ودي قال لكم انا ماشي، انا مانيش manager، بغيت تردوه manager ذراع ولا manager تاع اللعابه، هو قال لك انا عندي ديبلوم تاع مدرب، انا مدرب، انا مانيش manager، ما عندي حتى دخل في انتقالات تاع اللعابه. يشاوروه، بالك يهضروا معاه الشيخ يقول له واه مليحة لك، بصح ما عندوش دخل واحد اخر باش هو يدي، هو يحط ال joueur، هو يضرب على ال joueur، هو يجيب له ال contrat، هو ما كاش. هذه يهدرها واحد يكون بوجادي، يهدرها واحد كي يكون بوجادي يتكلمها واحد بوجادي وفي اليوتيوب يهدرها. هذاك نقولوا له حنا نتكلموا عليهم، نقولوا باللي هذاك بنادم يكون بوجادي في كرة القدم، بوجادي ما يعرفش. خاطر لو كان تجي تعرف ما تقولش باللي المدرب هو اللي جاب deux matchs والمدرب هو اللي دا اللعاب حطه في ذاك الفريق. يا ودي ما كاش منها. هو راه يشكر دروك في ابراهيمي ويشكر في بالرحمة، ولا لا الى عاود نجح نجح ما نجحش عنده اللعابه يقارع لك انت، بيقارع لك هو. بالك جمال بالماضي بالك يحوس على الشخصية تاعو، يحوس باش يكاليفا وبيقارع لك. ولا حنا ماذا بينا بلايلي ينجح، ماذا بينا بلايلي يروح بعيد، بصح لا ما تضرش الناس اللي تبغيك. الناس تبغيك بصح ما تضرهمش. انت اخويا كنت احسن لاعب داخل افريقيا، انت وابو تريكا غير كيف كيف. ابو تريكا اخلاق ولعب وكلش، بصح انت يا غير تلعب قبيبه قبيبه، ما كان والو خويا. نقولها لك هكا في تنظر، في تزير روحك، في تعاود ترد الاعتبار روحك. مانيش انا يوتيوبر واحد اخر ولا نتبع الشعب اي نروح نهدر نشكر، لا هدر حاجة اللي تضرو في يزير روحه، في يفرض روحه. سليماني في لشبونه الناس كاع قال لك سليماني، انا واحد من الناس قلت سليماني اللي ما ينجحش اللاعب، بصح خدم نجح وصل. سليماني كانوا كاع الناس يقول لك غادي يروح للخليج وغادي يروح للصين، وغادي يقول له روح للصين، وغادي يقول له دي شكاره، وغادي راح لموناكو. كومشي العنصرية وكلش كان غادي يكملها meilleur buteur، كومشي العنصرية كان غادي يديها meilleur buteur. شو تكلم بالماضي كي تكلم على سليماني، وين قال لك نعرفه باللي قادر على روحه في المشتى، تحويلات الشتوية يكون مدبر على روحه. انا لا نقولها لك بيوسف بلايلي، كون جا عندك شوية عقل، شوية تخمام، شوية عقل، و l'entourage تاعك bien placé، اقسم بالله انا نقولها لك ونعاودها لك، خاطر انت في كراعك ماشي في راسك، في كراعك والله ما عندنا ما نهضروا. واحد يهدر الصح، لاعب كبير بصح والله العظيم من يطيح المستوى تاعك تلعب في باريس سان جيرمان، دخلك مليح في راسك. بصح الله غالب ما عندنا 116 مليار و 117 مليار و 100، وين راك؟ حط كرعيك في الماء يبردوها صاحبي، حط كرعيك في الماء. وليت تشف ما صوتش équipe، وليت تلعب كارتيات، وليت انت تلعب والناس تقمر دراهم. شكون اللي l'équipe تاع بلايلي تربح ولا l'équipe تاع بلايلي والناس تقمر؟ او مالك اخويا، وخمم على روحك، خمم باللي هذا الشعب دعمك malgré اشتدرت والشعب وقف معاك، malgré اشتدرت والشعب قال لي فات مات، هي بيقلع من جديد، عاود ولا من جديد، هاودي التقليعه وتعاود دورك، هاو الناس تدمر فيك هاك وانت داير لفوق، طلع في الطريق على روحك، ولي تطلع في الطريق، الناس تدمر فيك وانت تطلع في الطريق، عاود ولي تعاود تولي نقطة الصفر، تعاود تقلع. واش قد جمال بالماضي ما ينجمش يقارع لك. جمال بالماضي اليوم راه شكر اخر، شكر كيسموه، شكر ابراهيمي، شكر بالرحمة، انت ما يقارع لكش خويا، يدمرك يدمرك، حل عليك بيب، شرع عليك بيبان كبار سي محمد، تاع الشيء دار معاك، ما كاش اللي يديرها معاك، ما كاش اللي يتحمل المسؤولية تاعه ويديرها معاك، ما كاش. انت كو حمرت له وجهه، انت ما حمرتلوش وجهه، انت انت كلي شغل ما رديتلوش الجميل. راه بن عمري رد له الجميل، بن عمري راك شوف من السعودية قلع، شكون واحد من السعودية يروح يلعب في ليون؟ كاش كاع ما تجيش من راسه، ما كاش. من السعودية قلع نادي كبير ليون سي محمد، مدرسه كبيرة، نادي كبير. كاين اللي يقول لك راح بلا دراهم، يا ودي راح بالدراهم، بلا دراهم ماهمش مهابل يدوه، بالدراهم بلا دراهم، بصح راح ليون ولعب اول مباراة تاعو لعبها mi-temps، لعبها خلعهم كاع الغاشي ولا تحضر، كاع الناس ولا تحضر. هذه تولي لك عبره خويا. الناس باقي تقارع باللي غادي يشكرك، قال لك انا مانيش راضي عليك، مانيش عاجبتني، ماني راضي عليك، ماني عجبتني. دبر على روحك، تجري على روحك، دبر équipe، دبرتي équipe، الله يسهل عليك. انا ما عندي حتى تعليق. شو كي ضربك من راسك.